مادام ربي راهو مخليك عايش وعندك عقل، اقسم بالله وتكون درت واش درت، والله تكون قتلت، زنيت بالمحارم، والله وتكون سبيت ربي، والله وتكون بعت المخدرات، والله ودرت واش درت، اقسم بالله غير تتوب غير يتوب عليك الله. ربي ينادي قل يا عبادي. شوف هذا يسموه نداء المصالحه. شكون داروا المبادره؟ ربي سبحانه وتعالى، من جات من عند ربي. Normalement انت اللي ديرها، انت اللي تخاربها، انت اللي تروح ليه تقول له ربي اين نديروا مصالحه. هو دار لك مصالحه على العام ومبادره من عنده. واش قال لك ربي سبحانه وتعالى؟ قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم. وش معناتها الكلمه هذه؟ اسرفوا على انفسهم معناتها داروا بزاف حوايج ماشي ملاح. واش حبيت دخلت فيها، دير في راسك واش درت كامل يدخل فيها. ربي كي قال لك اسرفوا على انفسهم، قال لك ما كان تجي تحكي لي واش درت، ما كان تحكي للناس واش درت، خلاص يعني داخله في اسرفوا، داخله شربت خمر، قتلت، درت واش درت. قال لكم لا تقنطوا من رحمه الله، ما تقنطش، ان الله يغفر الذنوب جميعا. بصح يا ربي انا راني دخلوني الحبس و casier judiciaire راهي موسخه وراني محروق في الحومه. ايه، لا تقنطوا من رحمه الله، يعني ربي قال هكذا ان الله يغفر الذنوب جميعا، بصح راني مشم. ايه، ان الله يغفر الذنوب جميعا.